هذيك فلانه وفرتلانه اللي تصالحوا، انا اللي صالحت. صافي البنات، هادشي اللي كاين. قالت لك ديري شلاضه، ما كاين لا شلاضه لا الموناضه. الله يجعل شي. البنات، راه ماشي داري، انا باقا ما خديت التصويرته. انا كسده ميته ودزتو عليها كيف ما انا ما غنعرفش طعم الحياة الا ما عشتش. يلا حطينا صافي. غادي تمشي وغنشير عليك في الغرفة، غنفهمك بها مزيان. حنا مع لطيفة. صوتك راه وصل للعالمية. ياك ياك لطيفة ياك. دابا دي مريضة، هادي اللي مريض اش كيدير؟ خصو يتصنت العظام. وهي راه مسنطة غير ريحة اللحم. اناري امي. اش قالت؟ لطيفة، انا كنتسناك حتى تنوضي تحطي لينا زعما شي جالسة كتبوحطي علينا. اي اي واخا تكوني فاتحة على القلب. لا لا، معتة معتة معتة. الله يجيب الزين. معتة معتة. دابا علي غيقول لي شنو فاش؟ الشاف ديال la cuisine غيقول لي. علي بكثرة ما عزيزة عليه واخا نطيب ليه. يقول لك نايس ناضي. المهم انا راه سلقتو. كلشي دايز، ها هو كيبان. دابا ما حتى حد ما كاين، لوسي خرج، كلشي تشتت. صافي. ما تاكلش. المهم انا ما فياش الجوع. شبعت شبعت، انا ما فيه. واش فيك غادي يحطوا نشارك بهاد. غناكل هذا وسامي واسماعيل امين وامين. والدراري. صافي البنات، هادشي اللي كاين. قالت لك ديري شلاضه، ما كاين لا شلاضه لا الموناضه. الله يجعل شي. لا لا اختي، داكشي اللي كاين تتنوضي ليه وديريه. خماس وليدي كنطبسي ديري حاطه فيه الدار. يا ولا لطيفة، غا هو راه ما كاينش، راه باقي كاع مشرب. لا بس كل شوية دعيو مع هاد السيدة بالشفا مسكينه اليتيمة، قولوا الله يشافيها. ها انتم شوفوا شكون اللي كيتعشى. ولا قالت لك صاوبي شلاضه وداوي. لا اختي حنا عيانين ما فينا والله ما قديت. تا تبراي وتنوضي وصوبي شلاضه وصوبي. امين اسلم على les fans ديالك، شك ما عقلتيش عليهم. علي جلس تعشى. نتوما الخويا رتريكا وكاله. علاش الله عطاني اللعبة؟ تبارك الله، قلت ما شاء الله. علي قال لي يعطيك العمى. شوفوا ولد العرب باش جاوبوا ياك باش تمونطي. علاش الله يعطيني العمى؟ علاش ماشي حشومه؟ والله الا حشومه بلا نطيب ونحط ونتعاير. طيب انت كطيبي القلب، طيبات لطيفة ولا طيبات؟ كيجا بنين. بنين والله، تبارك الله عليك. مرتك اللي طيبة. واش عندك الشكه لطيفة؟ دخلت عليك والله الا ما نقول لك كلمة حق، انا طيابه ولا ماشي طيابه؟ عالي انا ما نثق بحتى حد. عالي فاليدي صافي. صافي سالين. من عند شاف فهمتي ميرسي، انا صافي لا فاليدي صافي. انا دابا مع مريضه. تقاليد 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 تقاليد. احنا البنات دابا كنفطروا ودعواتكم مع لطيفة نسمعوا لها شخبار الخير. البنات الصباح مسكين ما صبحاتش معانا. ايوا ملي كاينه الميمه راه كاين كلشي، كاين دعوات الميمه راه كاين كلشي. يا بنيتي يطلق صراحة. امين يا ربي. الله ما ربي يشوف فيها ويقعد وسادها. امين الحاج. شبابها ووليداتها ودارها. امين. انا دارت بنيتي الضغط قلت السم تاع سنانها. الحمد لله الحمد لله. اللهم لك الحمد. الحمد لله. هما اللي دارتها هي اللي ربحتانا. انا ولا بواها. بواها مسكين كان في في درب ولا قال لك كنا بليتي يتحولوا الديار. يعني الناس اللي عطاو 100 نعطيك انا 200 متر وسكن فيها في ولادي. الله يرحمو الناس القدام ما كاينش بحالهم الحاجة. ايوا هادشي اللي كاين كبيده، دابا نخليو الحاجة تفطر. مولانا يخليك، الله يطول عمرك بنيتي. امين. الله يحفظك عرفتي وليدي. مسكينه منين جات وهي كتدعي معايا، منين جات وهي الدعيوات. الله يخلي لها صحيحتها يا رب. امين الحبيبة. يلا نتوما. فطرنا الصباح، داو مع لطيفة بالشيفه مسكينه، راه مشات عند الطبيب، داو معاها. يا ربي امين امين. امين الحاجة، ان شاء الله نسمعوا شي اخبار زوينة. ايوا حنا كنفطروا طيور جهنم. ها هما. صباح النور سامي. اش صباح النور الغاليات، كثيرين اختي، لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ المهم البنات، انا في دار بزاف ديال الناس كيسحابوني ارضية الصفراء، بزاف ديال الناس كيسحابوني انا في داري. لا البنات، انا ماشي في داري. ها نتوما، اوا الرحيل راه باقي كلشي مجموع، جبت البحر شي مخاد، يعني كلشي جمعتو، كلشي باقي في الخناشي، كلشي مرزم، ما جبتش. شوفوا البنات، حنا دابا بحال مخيمين، ما جبتش البنات الرحيل، يعني غير البط، غير جوج دارت فين نعسو صافي. فطورنا اختي ها هو، خدينا الفطور غير من برا لان البنات ما عنديش بوطه وما كاين لا ما لا ضو لا والو. يعني دابا غادي نتخيل راسي في واحد الفترة ندير مثلا انا مخيمه كيف ما البارحة البنات درنا غير الشمع، الحمد لله. شوف اللهم لك الحمد. شوفوا البنات، نقول لكم واحد الحاجة، ما كتفهمونيش، يمكن انا ما كنعرفش نوصل لكم ال message فما كتفهمونيش. بصح الناس ما كتفهمونيش لان قريت التعاليق ديالكم. حطيت لكم واحد الفيديو واستا عجب البنات، ما قديتش نفطر والله، بغيت بريريت اتاي ومنت يمكنش البوطه، ماشي مشكل. انا غنوض عند واحد الشارة دابا. انايا البنات سمعت واحد الشارة ساكنة هنا في موبل، حيت ما كيساكنيش الناس بزاف، ولكن البنات حشمت نمشي عندها، حشمت بلاتي نرجع القوة ديالي وغنوض البنات نمشي عندها. حاشاكم اختي، حاشاكم حاشاكم، كرم الله وجهكم. وغادي نخدم عندها شي style الكلمة، بغيت نجفف الدنيا شوية. المهم قلت لكم البنات ما فهمتونيش، انا لخصت لكم 25 دقيقة بالنهار خرجت من داري حتى دابا. كنظن ان بزاف الناس ما فهمونيش، ولكن اختي ماشي مشكل عندي انني نفهمكم. انا ممكن انا ندير لكم فيديو فيه يومين ونقسموا لكم، والله ما كاين مشكل. والله البنات قيستي لا تزعزع الجبال. شوف انا البنات غنجاوب لكم واحد التعليق قال لي انت ما عجبكش الحال حيت فلانه وفرتلانه تصالحوا. سمعي يا حبيبه ديالي نقول لك حاجة، هذيك فلانه وفرتلانه اللي تصالحوا انا اللي صالحتهم. انا ما عمرني ما كيبقى فيا الحال، انا اللي كنجمع الشمل. ساره هي اللي كتصالح، وسارة هي اللي كتوقف، وسارة هي صاحبه مواقف، وسارة هي القلب الكبير، وسارة هي القلب الابيض، وسارة اللي كيبينها لبعض الناس انها خايبة. انني صريحه، كنواجه وكنعطي الانسان في وجهه وما كنافقوش. انا هي اللي صالحت فلانه وفرتلانه، فرتلانه ما عنديش معاها المشكل. يمكن الحبيبة ديالي فيديو ب 25 دقيقة ما انني حاولت نلخص لكم بما امكن، قيل ما فهمتيش. فانا غنقول هنا les fans ديالي والغاليات اللي كيبغيوني، الا بغيتوني نعاود البنات نفسر لكم، والله تنعاود ندير فيه يومين، والله ما عندي المشكل، نعاود نوضح ونعاود نهضر لكم بالتفاصيل. لان بزاف ديال الميساجات تقولوا لي ساره بغينا تعاودي لنا بالتفاصيل، ساره عاودي لينا زعما بغينا نشوفوا المعاناة، حنا حتى حنا كنعيشوا في نفس الازمة، بغينا نشوفوا كيفاش نصبروا. هو الدليل على هذا انني جالسة دابا في الدار، ما عندي لا ما لا ضو، وها انا الحمد لله وضاحكه والله ملك الحمد. كاينه شي وحده اللي غتقدر تصبر الصبر ديالي. وانا فرحانة بزاف لان ما غنعرفش طعم الحياة الا ما عشتش المرارة، وما غاديش نعرف طعم الحياة الا ما تدردفتش وما تمحنتش. وهذا الشيء زوين بزاف. غادي واحد النهار نبقى نضحك عليه، نبقى نجلس ونشرب كويس اتاي وانا كنقول شو سبحان الله العظيم شنو دواز شو دابا، سبحان مبدل الاحوال باذن الله وان شاء الله. سمعتوني؟ فشوفوا عام البنات وانا كنت عام شوف كفى من الاستحمار وكفى من داك التشلهيب، وانني نطلع انا بصورة خايبة والناس يطلعوا زعما الملك البريء. فانا عام ديال الوقت وانا كسده ميته، دزتو عليها كيف ما بغيتو. ولكن اليوم ساره مادام ان شاء الله غترجع بصورة اخرى وبكل شيء اخر وغنتبدل، فبغيت قبل ما نبدا ان شاء الله الا وكاع الناس و les fans ديالي بغيتهم يفهموا بزاف ديال النقاط اللي ما فاهمين. لكم في الانستغرام، غتدخلوا الانستغرام كاملين ديالي اللي هو ساره امين فاميلي، واللي عندها شي سؤال تحطوا ليا، اللي بغات تسولني اقسم بالله تا غنجاوبكم على الاسئلة ديالكم، اقسم بالله ما غنكذب على شي واحد. ونزيدكم البنات ان شاء الله دابا ما عنديش الويفي، ما عنديش الضو، كنشارجي التليفون عند واحد الجاره في ال immeuble الاخر. والله البنات تا غادي ندير لكم، غنعاود لكم القصة ملي خرجت من الدار لدابا، غنعاودها لكم بالتدقيق لانني تسرعت البنات، حاولت انني نبسط لكم ولكن للاسف لقيت بزاف الناس ما فهموش. OK الكبيدات. المهم البنات ها فطوري اختي الماعن مجموعين، البوطه واخا البنات شوفوا فكرت نعمل كويسات ما كايناش البوطه لان كتعدي البوطه مهرسه صافي وخليتها. خدينا الفطور غير من الحانوت، ها هو اختي فطوري ماشي مشكل البنات. دابا نعمرو البريريد ودابا نضحكو مجموعين ودابا نتفكروا هادشي كامل اللي داز. وغادي نعاود نقول لكم شكرا الناس اللي مع ساره، الله يسهل عليكم. انا فرحانة البنات والله ما كاعيه، انا فرحانة بزاف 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 بهادشي اللي كنمر منه، الحمد لله يا ربي. سامية كزيدك زيدك، انا بغيتوش اي زيدك. هذا ما كان الكبيدات. يلا هنا غنهي معكم فيديو. غنعاود نقول لكم البنات انستغرام ديالي كامل يدخلوا عندي ساره امين فاميلي. الدار راني déjà صورتها لكم فيها ما تصور البنات، الروينه الترابات وهذه. هذه البنات انا ماشي داري، انا باقا ما خديت السويرتات ديالي لان باقي بزاف ديال الاجراءات عاد نقدر نستلم السوارت ديالي. هذه غير دار لوسي عطاه الخو قال لي ما تبقاش كاري، حتى هي في نفس المشروع نفس الاستفادة، غير هو كمل الاجراءات ديالو خدا سويرتاتو وهذا ما كان. كنبغيكم بزاف، bye bye.